السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ديال اليوم. كنت غادا البنات، ما بغيتش ندور لكم وجهي، بغيت نبدا لكم بهذا المنظر الزوين، ما بغيتش نبدا لكم نصور لكم وجهي وداك الشيء. قلت لا، نخليوها اليوم هاد الفيديو، نخليوه غير لهذا المنظر الغزال. الصراحة المهم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ والله العظيم الا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وناشطين وفرحانين يا ربي، نتوما وليداتكم، العائلة ديالكم، نتوما كتفرجوا فيا. المهم البنات، كنت غير كنت انا وماما بحال هكا، قلت لها يلاه نسرحوا رجلاتنا شوية. شوفوا واحد السيد كيجري، راه زوين زوين بزاف والله. المهم قلت لها يلاه نسرحوا رجلينا شوية شوية، ونقول لها بلاتي اجي نصور شوية للبنات ونشارك معاهم العروبية ديالنا كيفاش دايرة، ويقولوا لي كيفاش جاتهم. وما حد كاين الربيع، هذا راه وقت الربيع دابا بدا كينوض داكشي. قالت لي واخا صافي البنات، يلا خليكم معايا تشوفوا la vidéo. هادشي كنصور فيك، شديتك والله. لا كتجيك زوين. هادي عادي، هنا راه باقي ما رايتش الربيع. هذا قمح ماما، هذا قمح باقي ما ناضش. هذا كنقولوا ليه البنات اللي برزوق، كيجيبوا ليه الوليدات الصغار داكشي، كيدوزوا عليهم البيضة. المهم هادشي اللي كيديروا هنا التقاليد ديالهم هنايا. هذا هو السيد سيدي برزوق. صافي راه ماما غاده. شوف على منظر. والله البنات ما كنكون معوله نصور لكم والله القسم، ولكن ملي كيبان ليا شي منظر زوين وداك الشيء كنبغيش ندوزو هكاك بلا ما نشاركو معاكم، واخا يكون فيه غير 2 دقائق. اما البنات والله العظيم الا صعيب صعيب شدي التليفون وتصوري، والله القسم الا ما يحس بك غير داك اللي حتى هو كيبقى شاد التليفون وتا هو عنده قناة وكيصور. المهم ماما هذيك هي دار ولاد خالك ياك؟ راه هي دار ولاد خال ماما، ولاد خال ماما، خو جده الله يرحمها، هذه هي دارهم. حنا العائلة هنا مجموعة، هنا كاينه العائلة بزاف هنايا، يعني كاينه اغلبية كاين العائلة ديالنا هنايا، كاين في ازمور وداكشي، ولكن اغلبية كاينين هنايا. تا هما عندهم داكشي زوين هنايا، هما عندهم الماء، عندهم الماء البنات. هنا كيبغي الماء، هنا كيبغي الماء. وهذه هنا واحد الارض ديال واحد السيد كبيرة يا البنات، وعاطيها لولاد خالي هكا كيستغلوها هكا، كيحرتوها حاضينها ليه، وفي نفس الوقت مستغلينها، معاوناهم نافعاهم بزاف. المهم هما هادو كاينين، هاد الارض شاده كبيرة كبيرة بزاف. ها ماما غاده سبقاتني، ما جبتش هذيك السبوره باش نشد التليفون، ضرني في يدي. قولوا لي كي جاتكم العربية ديالنا، انا كتعجبني كتحمقني. حنا البنات هنايا دار بعيدة على دار، ماشي دار حدا دار. كيقول حنا شو كيقولوا في العربية باش نقدر نوصل لكم اكثر، كيقولوا زعما كاينه خيمة بعيدة على خيمة، هما كيقولوش هنا الدار، كيقولوا الخيمة، يعني الخيمة ديال واحد فلان بعيدة بمسافه كبيرة على الخيمة ديال داك فلان، حيت ملي كتكون عنده هنا الخيمة يعني كتكون معاه قدامها البلادات ديالو، يعني راه خاص مسافة باش توصلي للخيمه ديال داك الانسان الاخر. هادشي باش زوينة كتعجبني، متيسعه. كاين بعض العروبيات لا دار لاصقه على دار. هنا العروبية. كتحس بداك العروبية ديال شحال هادي، يعني دار بعيدة على دار. هادشي اللي كيعجبني انا بحال هكا، كنحس بها راه فعلا راني في العروبية ماشي في المدينة. الا كانت دار لاصقه على دار ما تتعجبنيش. صافي شوفوا البنات، هادي هي بلاد امي، ما محروتاش راقده. هادي بلاد امي مسكينه الله يرحمها. هاي هادي بلاد امي. وراهي البنات الروضة. شوفوا تبارك الله هاد البلاد شحال كبيرة ديال داك السيد اللي قلت لكم راه شاده كبيرة بزاف، عاطيه لواحد بلاد خالي حاضي عليه، وفي نفس الوقت مستغلينها معيشين فيها البهيم ديالهم والشياه ديالهم وداك الشيء. جاب لهم الله حيت الكسيبه هنا كتبغي البلاد، كتبغي يكون عندك البلاد. وراه هي الروضة البنات، هي دايرة داك الصور، هذه هي الروضة اللي كنا فيها البارح، درنا فيها صدقه لامي. راهي كاين هنا، ما تبانش لكم على بالكم داك الصور اللي داير به، داك راه ما كانش، يلا داروه. واحد السيد داير الدجاج، راه وانا نوريه لكم. ها وشتو هذا داير الدجاج، كاسب الدجاج تبارك الله، عنده الارض وعنده الماء وداك الشيء، كاسب الدجاج. جاتو زوينة هنايا. هنا بزاف الناس البنات، راه واحد الدار ثاني هنا كبيرة، شفتوها هنا بزاف الناس البنات ولاو كيهربوا من المدينة وكيشريو هنايا، كيشريو وكيبنيو تبارك الله. هنا راه كاين شحال من واحد باني دارو قداش هي كيرخلا على من الزينات بانيه، اللي عنده الفلوس واللي عنده الامكانيات راه كيشري هنا وكيبني وكيستقر. زوين زوين هنا بزاف. شفتوا ها كاين واحد السيدة هي من العائلة عندنا، ها هي حتى هي بدات كتبني، كاينه في فرنسا، حتى هي جات هنا وبدات كتبني في الدار ديالها، باقا ما كملتهاش. كاين بزاف بزاف هنا الناس بداو كيجيو هنايا. باقي شوية هنايا الارض باقا رخيصة شوية، واللي عنده فلوس يشري لي تبارك الله الارض قداش هنايا. لا لا سارحين في الطريق ديال الشانطي. والله ما عرفت انا كان صافي البنات، ساليتكم واحد شوية، واخا ما بديتش معاكم من الاول ولكن راه ساليتكم شوية. شفتوا العروبية ديالنا كيفاش دايرة. صراحة زوين زوين هنا الجو بزاف، كيعجبني بزاف بزاف. عرفتي هنا ما كنسمعوا حتى شي حاجة، كنسمعوا غير صوت الفريخات والو الثقيل الثقيل يعني حتى شي واحد ما كيدور حداك هنايا. مع الطريق هنايا كيدوزو الطاكسيات والكاميوات وداك الشيء، اما والله القسم ما كاين حتى شي واحد. زوين زوين بزاف، وحق الله العلي العظيم الى هنا الجنة فوق الارض، والله العظيم الى الجنة فوق الارض. شوف زمان كانوا الناس كيهربوا من العروبية ويمشيو للمدينة، تيقول كلها فيها تماره وادي وادي وادي، ولكن دابا وصلنا لواحد الوقت اللي ولاو الناس كيهربوا من المدينة وكيجيو للعروبيه، حيت العروبية فيها الراحة، فيها الهواء نقي، فيها كتاكلي كتاكلي والله القسم ما كيتقلش عليك، ما كضرك معده، ما يضرك مصران، الشمس كتبقاي جالسة فيها، ما تجيكش السخانه. ما زوينة بزاف، زوينة زوينة زوينة. اش غنقول لك، اش غنقول لكم، اش غنقول لك، الله يصوب الجميع، واللي بغى شي حاجة الله يكمل عليه فيها والله يوصلوا ليها يا ربي. اللي كيتمنى شي حاجة الله يكمل عليه فيها يا ربي. المهم هنا واحد كما كيقولوا لك واحد المكان اللي ما كيتقدرش بالثمن، يعني زوين زوين. هنا كتجلسي كتستراحي نفسيا، كتشمي واحد الهواء نقي وزوين، منظر غزال الصراحة. المهم البنات كنتمنى هاد la vidéo يعجبكم، كنتمنى يعجبكم، ونتمنى ان العروبية ديالنا تعجبكم، وان شاء الله مازال نساليكم هنا القدام ان شاء الله. الله يجيب غير كما كيقولوا يا ربي، غير تقدرنا يا ربي. كنتمنى هاد la vidéo يعجبكم وقبلوا علينا. وكنقول اللي كنقول لكم هو انه اللي ما مابونياش تهبط دابا وتشارك وتفعل الجرس باش يوصلها ديما جديد ديال فاتي فلوغ. وما تنسونيش من les commentaires، عافاكم البنات. كتبوا commentaire، كتبوا لي commentaire، ها كنبغي نعرفكم، نعرف الاراء ديالكم. يلا البنات خليكم على خير، السلام عليكم، نتلاقى ان شاء الله في فيديو جاي على القناة ديالي.